كما العادة جيت نشارك معكم ال outfit ديال اليوم والخريجه وال restaurant اللي غادي نمشي لها اليوم. ال outfit هو هذا، pantalon large، chemise، صندالة Gucci، sac Louis Vuitton. دائما تنحاول نهز السيكار الكبار وهاد الفولا هكا، les lunettes Vogue، la montre ديالي، des petits accessoires، وحاولت نلبس une chemise بالكم لان عندنا مراكش الصهد الصهد الصهد. هذا هو ال outfit. الا عجبكم الفيديو كملوا déjà حتى الاخر وما تنساوش les likes. بوسه كبيرة و bon week-end. استناو تتمة الفيديو. Chez سامي، restaurant libanais. عنب متبل، حمص وتبولة. ما العادة لبنان، انا هادشي هو اللي تعجبني اصلا. هذا l'assiette ديالو انا كبه وهادي، ولكن الدجاج واعر. شتي la sauce كي دايرة؟ حامضة. حامضه ولكن زوينة. زيدك تاكل froid chaud mais زوينة بنين. Chez سامي في جنيف. انا جبت لكم اول مرة نقول l'adresse في ال paquet. تنساوش اللايكات الى عجبكم الفيديو. الماكلة عندهم زوينة صراحه. الماكلة اللبنانية حتى هي كاينه الجوانح بلاصة بالحامض واعرة ياك. هذيك اني اللي عجبتك اكثر؟ هذه باللحم. انا هذه باللحم والاخرى ديال الفرماج. ما تختار. ديال الفرماج زوينة، حتى ديال اللحم زوينة. تاع اللحم. زوينة. انا عجبني الدجاج، عجبني هذاك كل شيء صراحة تعجبني. انا عندهم هاد الحمص انا ما تنساوش لايكات.